نعرض القرص ولكن هذا استاذ رؤوف رأي في هذا الكلام. هذا دور ادعاء. نعم هذا اللي حصل من أسئلة معي استجواب وليس دور الادعاء، لكن أنا ما زعلان منه لأنه بيه توضيح للرأي العام. لا المناقشة هذه ما لا مناقشة لا مناقشة. عندكم نعم نعرض القرص ونطلب. عندكم فرصة عرض السيدي أستاذ، عرض السيدي. نعم نعرض القرص ونطلب من المتهم الإجابة حول ما ورد في هذا القرص من كلام لك، وما هو تعليقك على هذا الكلام؟ أنا أسأل إذا يسمح لي رئيس المحكمة، كانت جلسة لعرض الوثائق. بدنا نطلع خلص. تمام تذكرها جنابك. هاي الوثائق زود بها الادعاء بعد تلك الجلسة. لا السيدي موجود ابتداء. أساسا موجود. أساسا سيدي معروف. لا أنا مع السيدي. الوثائق. نعم أنا ذكرت. الوثائق اللي قدمها عن الأعمار. نعم هذه جديدة. لم تقدم. نعم. لم تقدم في جلسة الوثائق. صحيح. معنى ذلك أنه هاي قدمت لاحقا. متى؟ لأنه الأستاذ روزقار حسب ما نما إلينا والعهدة على الراوي قيل له أنه ينبغي أن تسرع لتحكم على الجماعة. قال لهم أنا إذا أريد أطبق القانون لازم أحكم عليهم بالبراءة لأنه ما عندي وثائق. المحكمة على مهلها يعني بعد. لا أنا دا أتحدث بس هاي تهمة مبطنة على أساس إحنا لا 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 هاي تهمة وكذلك تهمة الأستاذ رزقار. هاي تهمة للمتواطئ فقط وهو يعرف نفسه. أنا ما أنا لا أستطيع أن أعمم. بابا أنا أول جلسة قلنا لكم بالنسبة إلنا حقيقة يعني والواقع، والله يكون شاهد، أنتم لحد صدور قرار الحكم أمانة بيد المحكمة، وهذه المحكمة لا تأثير عليها من أي كان لغير سلطان القانون إن شاء الله. والله على ما أشهد إن شاء الله. إن شاء الله على ما أقول شاهد. نتمنى ذلك واطمئنوا. نتمنى. إحنا نبغي تحقيق العدالة إن شاء الله. فإذا هاي الوثائق وصلته هالوقت فنتركها. نعم أنا أؤيد. نتركها لأن وصلتنا خلال هذه الأيام وهذا لا يمنع قانونا. نعم أستاذ. نعرض القرص ونطلب من المتهم بعد مشاهدة القرص ما في القرص تعليق أو إجابة حول ما جاء في القرص. أستاذ إذا تسمح لي بس قبل القرص أستاذ. نعم شكرا جزيلا. شكرا سيد رئيس. أستاذ بس قبل القرص ولا تسمح معه. نعم مناقشة أستاذ أسئلة احنا نريد نوجهها بعد الادعاء العام. وين القرص أستاذ عرضوها؟ أنطيكم فرصة بعد. لا أستاذ قبل ما بس يعني تعليق. بس كل واحد يقف بوجه الثورة يصير 1000 يصير 2000 3000 10,000 أقصقص رؤوسهم بدون ما ترجف شعرة واحدة أو يرجف قلبي عليه. وعندي قلب بلا مبالغة إذا نملة خطأ ندوسها أحس بالألم يدق في قلبي عليه. لكن هيك نوع من البشر والله لوش كثر ما عددهم يكون ولا ياخذون من قلبي أي اهتمام بالرقة. اللي يطلع مكسر واللي يطلع يلق بجراحه واللي يندفن ويخيس. ولا صفوف الأعداء واحد يموت بالتحقيق ما له قيمة. ولا صفوف الأعداء واحد يموت بالتحقيق ما له قيمة. شنو لا أستاذ روف؟ انتهت؟ شنو شيري موضوع القرص؟ نعم شيري اللي غلط هذا الكلام متعلق بموضوع هذه الدعوة؟ نعم ما متعلق أستاذ. حقيقة واللي يموت في التحقيق ما هو جوابك؟ لا عندنا قضية دجيل. أي تحقيق القرص عندنا قضية دجيل وأي دعوة
نعم تتعلق بقضية الدجيل. دقيقة أساتذة، هذا قديم. أنتم أمام محكمة. هذا قبل القرص متعلق بموضوع هذه هذا التحقيق بصورة عامة أستاذ، ويتعلق بالدجيل ويتعلق كذلك بغير الدجيل. فالأسئلة التي طرحت على المتهم وقسم منها أجاب وقسم منها لم يجب عليها، فعرضنا هذا والكلام له. فما هو رأيه في هذا الكلام؟ هل هناك كلام مغاير لما جاء في هذا الكلام؟ هذا اللي يجب. نعم. لو سمحت تاريخ السيدي شو وقت؟ تاريخ القرص اعتقد بال80 او على اعتقال لو شيء ثابت. يا عمي معلش هو المهم التاريخ استاذ. هذا الفيلم او القرص هذا ليس في وقت حادثة الدجيل، ولكنه يتعلق بحادثة الدجيل بالتحقيق، ويتعلق بالنسبة للحالات اللي ذكرها في هذا القرص. وأنا مجرد أوجه سؤال للمتهم، ما هو رأيه بكلامه الذي استمع إليه في هذا القرص؟ اسمح لنا لو سمحت رئاسة، إذا الموضوع متعلق بقضية الدجيل محكمة توجه السؤال. إذا خارج قضية الدجيل محكمة أستاذ، هناك 46 شخص مات من أبناء الدجيل في التحقيق، والآن يذكر ويتطرق المتهم إلى التحقيق، وكل ما في الأمر هو سؤالنا بأنه ما هو رأيه بكلامه بخصوص من يقتل أو يموت في التحقيق بأنه ليس له قيمة. هذا السؤال مالنا، والمتهم يجاوب ما يشاء. بإمكانك عدم الجواب. لو سمحت حدث. اسمح لي بس أعلق. أولا لم يرد في كلامي أنه أي واحد يموت بالتحقيق ما له قيمة. نطلب إعادة. هذا كلامه هو. نطلب إعادة. هذا مو كلام. دقيقة أستاذ، دقيقة خليه يكمل. وإنما أنا دا أتحدث عن شيء يتعلق بخارج الحدود، لأنه عمل معناه صاير بأي تاريخ مغفل التاريخ ما مذكور. وأنتم كلكم تدرون عراقيين اللي كان خاصة في العراق يعرف من عام 80 إلى بعد عام 88 أنا ما نزعت البدلة العسكرية بالحرب. معناه هذا القرص ومن العمر مبين، عمر ما الواحد شاب يعني ما الواحد يتمناه لو احنا في حال آخر. على أي حال هذا العمر مال شباب ومال قبل الحرب، فشنو جاب كلام عن موضوع مغفل زين؟ شنو الموضوع اللي كان يتكلم عنه صدام حسين؟ نعم. ما معروف أو معروف لكن أغفل لكي يجعل من الإيحاء النفسي بالضبط ما يربط بين الدجيل وبين كلام أنا حتى الآن هو مبين صوتي، يعني ربما لا تقربوا الصلاة، لكن ما فهمت شنو اللي قال. لأنه بلا تاريخ أستاذ. لقطة سريعة ممكن يعاد الفيلم. لا هو أنا مو بصدد الإعادة. نعم. أنا بصدد إنه الموضوع خارج موضوعنا، ولذلك ما راح أجاوب. هسه كملت. شكرا. اسمح لي بس المحكمة دقيقة أساتذة، أنا بس تعليق صغير لو دقيقة سمحت. أساتذة، ليش مستعجلين؟ يعني ليش زهقانين؟ أنا بس بهالطريقة ثواني احنا نجي محكمة عادلة. أنا لي كلمة بعدين راح أطلب الكلام، بس أنا في الثاني بدي أرفع عندكم شيء؟ عندكم ملاحظات شيء؟ نعم أستاذ عفوا عندي سؤال أول شيء المتهم. أنتوا تتركوني ولا مش عارفين؟ نعم؟ مش عارفين نتكلم في الموضوع ده. أي بس خليه في توقيت أفضل. هلا أنت يعني أنا اسمح لي بس لا تضبط نفسك يعني بالمرة يعني. نعم ما سمعت حضرة الرئيس. نعم. يعني يؤسفني أن أقول لك أنت غير منضبطة. ليش ما فهمت ليش؟ لا على طول الوقت يعني تسوين هسه فوضى داخل القاعة.